Salam alaikum. Pour comprendre bien le circuit RLC, donc هادو اللي غتبقى تعقل عليهم. Donc résistance elle est en phase avec tension au courant, donc تيكونوا en phase. بالنسبة للبوبين la tension تيكون سابق الكورون avance par rapport au courant. Donc là كان le courant هو الروبير تكون la tension الفوق donc سابقة الكورون، ولا كان la tension هو الروبير تكون le courant تحت. بالنسبة للبوبين. بالنسبة للكوندنساتور لو كورون هو اللي تيكون اون افونس بارابور لا طونسيون. دونك الا كان الكورون هو الغوبير تتكون لا طونسيون هابطه لتحت، ولا كان لا طونسيون هو الغوبير تتكون لو كورون هو الفوق. الوغ باش نعقلوا عليها بهاد كلمه اليس. دونك كلمه اليس ال هي بوبين و سي هي كوندنساتور. الوغ في البوبين او سابقه اي يعني الطونسيون سابق الكورون، وفي الكوندنساتور سي لو كورون هو اللي تيسبق لا طونسيون. دونك هنا باش نعقلوا على هاد شكون هو اللي اون افونس بارابور لوطخ. دونك لي سيركوي ار ال سي كلهم تيخدموا بهاد لو برينسيپ. الوغ خدينا اكزامبل دونك سيركوي ار ال اون سيري. دونك الكوما هو الكورون، دونك ترسموا الكورون ابري ترسموا لي طونسيون لي ديفيرون طونسيون. الوغ لي طونسيون اللي كاينين هما لا طونسيون يو ار تيكون اون فاز، حيت قلنا ريزيستانس اون فاز تكون مع لي اي بنفس لو سونس، ولا طونسيون يو ال تيكون الفوق. دونك كيما شفنا هنايا لا طونسيون تكون الفوق، وترسم لا طونسيون توتال تعطيني مثلث قائم الزاويه وتخدم عليه فيثاغورس. الوغ لا طونسيون يو كاري تساوي يو ار او كاري زائد يو ال او كاري. الوغ يو تساوي الراسين ديال يو ار او كاري زائد يو ال او كاري، وتندير طونجونت في تساوي يو ال على يو ار. دونك نقدر نخدم الكوسينوس، نقدر نخدم السينوس، المهم تلقى ديك لونغل في. دونك هادي هو لو بليز امبورطون. ابري الا قسمنا على الكورون، دونك طونسيون قسمتي على كورون تعطيك ريزيستانس، يو ار قسمتي على كورون يعطيك ريزيستانس، يو ال قسمتي على ريزيستانس على الكورون يعطيك ال اوميغا، و يو على اي هي زد توتال. دونك يعطيك نفس المثلث. دونك الا درنا زد توتال تساوي الراسين ديال ار او كاري زائد ال اوميغا او كاري، والطونجونت هو الضلع المقابل على المحاذي ال اوميغا على ار. الا ضربنا في الكورون يعطيني بويسونس بي و كيو اس ميم شوز، دونك يعطيني نفس لا فورمول دائما. دونك ناخذ اون دوزيام اكزامبل. خدينا مثلا لو سيركوي ار سي اون باراليل. دونك هنا الكوما هو الطونسيون، حيت الطونسيون بحال حيت اون باراليل. دونك ناخذ الطونسيون هو الكوما، ترسم اي ار اون فاز مع لو كورون اي ار مع لا طونسيون اي ار، و اي سي غتكون الفوق. دونك كيما شفنا هنايا الكورون اي سي تيكون الفوق، تندير التوتال وتيقول عندي اي او كاري تساوي راسين اي ار او كاري زائد اي سي او كاري، والطونجونت فيه هو اي سي على اي ار ديما الضلع المقابل على المحاذي. الا قسمنا على طونسيون، دونك الا قسمتي على الطونسيون كورون مقسوم على الطونسيون تعطيك العكس ديال ريزيستانس، يعني واحد على ار، وكورون اي سي ثاني الا قسمتي على لا طونسيون يعطيك واحد على اكس سي، و اي على يو هي واحد على زد. يبقى نفس الشيء، دونك واحد على زد او كاري هي واحد على ار او كاري زائد واحد على سي او كاري. الوغ الا درنا زد نديرو واحد على الراسين واحد على ار او كاري زائد واحد على اكس سي او كاري، والطونجونت في ديما هو المقابل على المحاذي، يعني واحد على اكس سي مقسوم على واحد على ار. دونك الا قلبناها ما تجي ار على اكس سي. الا ضربنا في الكورون غيولي بويسونس اي في اي هي بي اس، اي توتال في اي توتال هي اس، و بي هي يو ار في اي، و كيو سي هي اكس سي في اي، ولا يو سي في اي. نفس لا فورمول ديما طونجونت. دونك لي طونجونت غيبقاو لي فيه بحال باش ما حسبتيهم، حيت تقسم على نفس العدد ولا تضرب في نفس العدد، يعني غيعطيك نفس لو ريزولطا في لي زيكسبرسيون كاملين، سوا افيك لي زامبيدونس سوا افيك لي كورون سوا افيك لي بويسونس. الوغ نشوفو une autre exemple. Donc le circuit RLC, donc même principe هادو تيبقاو تيتعاودو. donc circuit RLC مثلا اون سيري، لو كوما هو لو كورون. دونك هنا غيكون عندي دو كا بالنسبه لا طونسيون يو ال ولا طونسيون يو سي. دونك واحد يكون واحد كبر من واحد او يكونوا قد. دونك مثلا الا كان لو سيركوي يو ال كبر من يو سي، دونك ترسم يو ال فوق، دونك على حساب حيت لو كورون هو غوبير، و يو سي لتحت. دونك لا سوم ديالهم تيكون الفوق حيت لا يو ال هي اللي كبيره، و اي توتال هي اللي غتكون بيناتهم. الوغ طونجونت لا طونسيون يو او كاري تساوي هي داك لا ديفيرونس اللي كاين بيناتهم
UL moins UC au carré زائد UR au carré. والطونجون ديما المقابل المحالي. إلا قسمنا على الكورون غنلقى ثاني XC و XL هو لا ديفيرونس اللي كاين بيناتهم و R دونك زائد الراسين R au carré زائد L أوميغا au carré ناقص 1 sur C أوميغا au carré. وإلا ضربنا في الكورون غنلقى الميم بويسونس QL ناقص QC هو لا ديفيرونس اللي كاين بين لي بويسونس زائد P au carré تعطيني لا بويسونس ابارونت. والطونجون نفس الشيء. بالنسبة لكان لو سيركوي كاباسيتيف يعني كان لو سيركوي لا طونسيون يو سي هو اللي كبر من يو ال دونك يهبطوا لتحت حيت يو سي هي اللي كبيره ويبقاو لي فورمول هما سواء في لي طونسيون سواء في لي امبيدونس سواء في لي بويسونس. دونك لو بلوز امبورطون كما قلنا هو تعرف هاد كلمه اليس باش تعرف شكون لي افونس ولا شكون لي روتار بارابور الكورون. بيان سور هنا راه الكورون هو الغوبير دونك راه ديجا درناه في لو سيركوي خدناه هو لا ريفيرونس اللي خدمنا به. توجور في السيري راه الكورون هو الريفيرونس وفي الباراليل لا طونسيون هو لا ريفيرونس. دونك هنا الكورون هو اللي خديناه كوم ريفيرونس هو اللي رسمنا عليه لا طونسيون يو ار ورسمنا عليه لا طونسيون يو سي و يو ال وبيان سور تلقاو لا طونسيون توتال. دابا نشوفو ان اوتر اكزامبل. دونك لو سيركوي ار ال سي اون باراليل. Donc le même principe, donc la tension هنايا هو الكوما. Donc ويكون عندي لي ديفيرون كورون اي ار اي ال اي سي. دونك تما دو كا لا كانت اي سي كبر من اي ال الوغ لو كورون اي سي غيكون هو اللي كبير دونك حيت غيكون هو الفوق بارابور لا طونسيون كما كنا في كلمه اليس و اي ال تكون صغيره ولا كان اي ال هو اللي كبير غيكون هابط لتحت اي ال هو التحتاني. ولو كورون توتال بيان سور ديما غنخدم مثلث قائم الزاويه غنخدم فيتاغورس يعني ديما الوتر او كاري تساوي الضلع الاول او كاري زائد الضلع الثاني او كاري. والطونجونت ديما تنخدم بالطونجونت حيت هو اللي تيعطيني ديريكتومون الزاويه في بلا ما نكون حاسب اصلا لو كورون توتال. ميم شوز اللي قسمنا على لا طونسيون دونك كورون على طونسيون تعطيك هو المقلوب ديال الريزيستانس المقلوب ديال لامبيدونس دونك 1 sur R 1 sur Z 1 sur XL 1 sur XC وتلقى لو ميم فورمول فيتاغورس. دونك فيتاغورس هي اللي غتخدم بها في توت لي زيكزيرسيس. il suffit باش تعرف سولمون شكون لي افونس ولا شكون لي روتار بارابور لو كورون ولا بارابور لا طونسيون باش تحسب بهاد لي فورمول. وبيان سور في ديما غتبقى ديما نفس لا فالور غتعطيك في جميع الحالات باش ما حسبتيها على حساب ليكزيرسيس شنو هو اللي مطلوب شنو هو اللي حسبتي في الاول واش حسبتي لي كورون واش حسبتي لي امبيدونس واش حسبتي لي بويسونس. دونك هادشي باش تلقى هاد لي ريزولطا. دونك كيما كان لو مونتاج نخدموا بهاد البرانسيب سيرتو الناس ديال الاوزا والتيمي وهذا تيخدموا سولمون في هاد لو سيركوي ار ال سي سيري وباراليل. بالنسبه للناس ديال الاي اي راه تيخدموا دي سيركوي ميكس. لي سيركوي ميكس ما تخدموش بهاد لا ميثود فيكتوريال تنخدموا بزاف بلي نومبر كومبلكس هما لو بلو سامبل بور كالكولي ان سيركوي ميكس لان ما تيكونش عندهم ميم روبير اللي هو الكورون او الطونسيون. دونك داكشي علاش تيكون لي نومبر كومبلكس يكون هما الحل بور ريزودر هاد لو تيب دي زيكزيرسيس. ونتمناو تفهموا هاد لو برانسيب افيك كيلكو سوا لي مونتاج اللي تيتحطوا.